بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبب نزول هذه الآية بما أن أشترى من اللوج سورة المساكبات أيضا إن نحن نعبد عزير بن الله إن أنزلنا من القانون كريستيان الإسلام نحن نعبد المسيح بن الله على مجلسة نعبد الشمس والقمر وفي القرآن نحن نعبد الأوثان أيام الفرق يعني تستلجيكات من المسجد لنا من المساجين كانوا يشتروا برات مصور يتسرعوا في الدنيا مثلا قول بلا قول بل هو الله أحد السكو الله عندي جتانو الله الصمد الله كوي من يوم متجه ونجتانو لم يلد الولدم ولم يولد التولدم ولم يكن له نفسي اللوم كفوا أحد أنتم فأتشاي اللوم من جتانو الله يريد صفة الأمر تقول هو الواحد الأحد الذي لا نظير له ولا وزير له ولا ند له ولا شبيه ولا عدل ولا يطلق هذا اللفظ على أحد من الصفات إلا على الله. الله أحد يعلم لا الله بالكاجي لمن من يوم أبدا. الصمد الذي يسمى الخلائق بحاجات إليه فكر يتبع كله لبداو لشكره كل شيء المتفق الصمد تجي ما يتكتانون. الصمد يا رب. وين أبصمت الحي القيوم كل جزء نواري لتوسم راسم قواني تفاجئ ولا جتانو إما يموت مشرشان جمريا للوجتا وين الله الصمد الذي لا جوف له أيضا لا أيضا ودل اللهم فكجتانو صمد مالنا معبد من الله الصمد يالو رئيس صفة أسماء تعالى يا الله صفة يا الله صفة ودل إما لسان شرطه ودل صمد وديارين من لسان لم يلد ولم يولد لسوريا ولدان لجاتو غريب نو إسان يدو سلمينو لم يلد ولم يولد قال ولده الولدم أتولدم رب العالمين لسم دمو من ولا شاهدة له لسم دمو بيدية ذاته وصفاته وأفعاله أن يكون أجل الموجود كما قال تعالى بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء بديع مدر السماء على غير مثال يسبق فتره ولا جتا نفسه عنده لجم بالنيوم بعد تجد يلو بيت يلو مثال يلو كو لجم ولده له تجد يولو سوق دونه ولو جنس كجد ولد صفات جنس ولد الله رب العالمين كل يسباريا يسبس فطور له فمن دلهم يعني هو لقي الله وخلق كل شيء من يوم كل يفسره لقي الله الصحيح بخاري لا أحد أصبر على أذن سمعه من الله بالنسبة للسكاية بالنسبة لآذاني كالله يذلت في السجاد الجنة لمن إنهم يجعل له ولدا المشركون كاجوج لجادة لك وهو يرزقهم ويعافيهم ليادوا إياه بسيادة لقلت يعملاتشوال يعملاتشوال ينادرجاتشوال بسلم إلا السجاد يقول سبحانه وتعالى في هذه الكرسي كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك يسأل يحتبى فلا يكفوا وشتمني يسربيا ولم يكن له يسربيا ما يكفوا فأما تكذيب ما استبابا ما إياي فقوله لا يوحدني كما بدأني እንደገና እንደፈጠረ እኮ መልሶ ተሞክሮ በኋላ አይመለሰኝም አይተፈክተኝም ማለት ያስተባበለ ነው وليس أول الخلق بأهون علي من إلى أديب يمجمل وفتادر الكو كما ملس يجرى لله وأما شتم مستادب مرض إياي فقوله اتخذ الله ولدا لجعل وأن أعماله تربنه وأنا الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم